يسرى كانت بنت زوينة بزاف، وكانت كتبغي قرايتها، وكان والديها ما في حالهمش، ناس عاديين ما عندهمش وما خصهمش كما كنقولوا. واحد النهار كانت هازه التليفون ديالها وكتهضر مع واحد الشخص في les réseaux sociaux، كتهضر معاه. هاد الولد هذا كانت سميتو ايمن، وكان دري درويش tranquille، mais ماشي مغربي، كان عايش في الامارات. جا كان كيهضر معاها وهي ديك الساعات كانت في الباك. جا كيهضر معاها، قال لها بلي voilà، انايا بغيت نجي نيشان نخطبك ونتزوجو، ما نبقاوش بحال هكا وانت بعيدة وانا هنا. صافي مشات هضرت هي مع دارهم. كان ديك الساعات الرفض التام، والديها ما بغاوش نهائيا. باباها قال لها لا، خاصك تكملي قرايتك، وحنا بغيناك انت عوالين عليك تعاونينا، وعوالين عليك تكبري وتخدمي وتولي تشدي poste مزيان. قالوا ليها لا.